$1 no. مرحبا، السلام عليكم الخوت. مالك؟ عليكم السلام. بارطاجيو اللايف الخوت. سعيد ملاقة، عليكم السلام خويا. بارطاجيو اللايف الخوت. سلام ام سلطانة. خي ما تعرفش شي حراق؟ لا خويا، داكشي ما عندي فيه دخل. انا خويا هادي السلاوي. عليكم السلام خويا. مالك اخويا؟ انا عندي اوراق ايطاليا وبغيت نبدل اسبانيا. شوف ممكن ندير. الا عندك اوراق 5 سنين ديال اللي فيهم هذيك اوروبا غادي تبدليهم. صار يكون اوراق 5 سنين، تدبري على شي كونطرا ديال الخدمة تبدليهم، يعطيوك 5 سنين ديال اسبانيا. ام سلطان عليكم السلام. يلا بارطاجيو الخطرة، اللايف طايح بزاف. بارطاجيو باش الناس تستافد، اللي عنده شي سؤال. مرحبا. سوني، ما فهمت اخويا. سوني ميدوتين سوني فين هادشي؟ في اسبانيا خويا ولا اختي؟ وزير الخارجية؟ لا خويا، غير كنفهمو في هادشي صح. ما وزير خارجية ما والو. ما عجبك اللايف خويا؟ عطا الله اللايفات اخرين. راه كاينه ليالي ماريو، كاين بزاف. اخويا انا غادي نجي توريست، باغي نشوفك. مرحبا خويا، علاش لا؟ سلام خويا، بغيت ندخل لاسبانيا على تركيا. اخي تركيا واقيلا دابا مزيره، هادشي اللي سمعت ودي، ما عندي عليه اخبار. واش نقدر بنادم يدفع الباسبور هنا في اسبانيا؟ واش قادر بنادم يدفع باسبور هنا في اسبانيا؟ وي يدفع باسبور، علاش لا؟ تمشي للقنصلية خويا تدفع باسبور ديالك عادي بحال كاين في المغرب. عاد كتدخل القنصلية ديال اسبانيا راه بحال كاين في المغرب. انا عندي ورق ديما، او تبدليهم مالك تبدلي وراق في اسبانيا.
صار يكون عندك اقامة دائمة كما قلتي بيرماننت تبدليها اسبانيا، خصها شي واحد يعطيك الخدمة تبدليها. انا في ماروك احسن سنترو في اسبانيا. عليكم السلام صغير كمال، عليكم السلام خويا. خويا السنتروات هنا اش نقول لك، انا ما عمري كنت شتي سنترو باش نقول لك احسن سنترو. السلام عليكم السلام عادل، عليكم السلام. فين هاد الشي بالضبط خويا؟ نعم خويا. السلام عليكم. وعليكم السلام. الفتى الذهبي ميرسي، شكرا خويا الله يحفظك. كي داير مفهمتش اشنو كيطلبو، بغيت نعرف وصافي حيت يلاه انا جديد هنا. يطلبوا لك لاكارت اخويا، الا عندك لاكارت جديده ما تحتاج كاع ليز ديال. الا ما عندك لاكارت جديده الا بدل ليز ديال، هذاكشي اللي كيطلبوا ليز ديال والتصاور. الا ما عندك لاكارت جديده راه ما تحتاج ليز ديال كاع. خويا واش كاين شي كونطرا ديال الخدمه؟ داكشي اخويا على حسب، كاين وما كاين، اش غنقول لك. خويا السنتروات كيعاودوا عليهم، كاينين في بايس باسكو بيلباو، كاينين في برشلونه. اخي اذا شريت سكن في اسبانيا واش يعطوني اوراق الاقامه؟ هي اخويا يعطيوك اوراق الاقامه، ولكن ما عرفتيش شحال كيدير السكن اللي خصك تشريه. خص يكون بعدا 500 الف اورو، ما يهبطش من 500 الف اورو. الا هبط 500 الف اورو ما يعطيوكش اوراق. عرفتي شنو؟ الا عندي انا 500 الف اورو نجلس اخويا في المغرب، اش غندير هنايا؟ عرفتي شنو هي 500 الف اورو؟ راه نص مليار هذيك. نص مليار مغربيه هذه. عندي لاكارت جديدة، خاصني لاكارت وتصاور صافي. اي هذاك الشيء اللي خاصك اخويا، لاكارت وتصاور وشي عنوان الا عندك. شي عنوان فين ساكن، شي شهادة السكنة، ولا شي واحد عنده وراق يمشي معاك. المهم كيحتاجوا هما واحد العنوان اللي يديروا لك في لاكارت في الباسبور وصافي. السلام عليكم، كيف الحال يا أخي الكريم؟ معك ربيع من الرباط المغرب. واش ممكن نسولك أخي في الله؟ أنا تنفتش على شي كونطرا اسبانيا وتكون رخيصة شوية، وشي بنت حقيقية للزواج تكون مهاجرة في اسبانيا. اخويا دير لانونس ديالك في الباج ديالي، في شي كومونتير ولا شي حاجة، الله يسهل عليك اخويا. اما داكشي انا ما كندخل فيه، عرفتي داكشي واش ممنوع، ما عندي فيه دخل. خويا انا غادي نحرق غدا خويا، الى ربي سهل عليا. ودزت حد تشديد عندهم، واش الى كنت فايت 18 غادي يرجعوني حنا؟ خويا انت وزهرك داكشي عار الزهر. نقولك واش تشد ولا ما واش شحال ممكن يعطوني الى بدلتهم؟ يعطيوك 5 سنين اختي، يعطيك وراق 5 سنين بحال هذوك اللي عندك، ياك عندك وراق 5 سنين. فوقاش كيحالو فيزا اسبانيا؟ خويا الفيزا ديما كاينه، تما طلبتيها انت وسميتو ديالك وداكشي اللي عندك. بارطاجيو هاد اللايف، راه اللايف طايح بزاف، بارطاجي اللايف باش الناس يجيو، الناس تستافد. خويا انا بغيت نمشي شي طريقه باش نمشي فلوس اي حاجه ولا زواج. خويا انت وزهرك شاطي مع راسك، دخل سميتو ودبر على راسك، راه عطا الله النصرانيات، عطا الله، وتزوج بشي وحده الله يكمل لك بالخير، صوفي راسك. اما الحريق وداكشي ديال الفلوكه وداكشي، راه داكشي كتغامر بحياتك. راه شوف غير داكشي اللي كنبارطاجيو عندنا في لاباج، راه الناس كتموت مساكن، داكشي راه صعيب. توفروا على شهادة السكني في 2010 وهذا
وكذلك على إقامة دائمة. هل يمكن كذلك التوفر على إقامة إسبانيا؟ مع العلم أني لم فين كاين أخويا إقامة دائمة بحال ما فهمتش فين كاين انت بالضبط خويا عبد الحق الدريعي؟ ما فهمت السؤال ديالك، عاود السؤال ديالك اخويا. الإقامة الدائمة في إيطاليا تبدلها يا خويا، هي إلا عندك إقامة دائمة تبدلها في إسبانيا، خصك عاد شي واحد يعطيك شي كونطرا. خويا لاباس عليك دبر لينا شي تمر تمر ندبر لك شي تمر؟ لا هو اللوز اللي غندبر لك. أسرع طريقة يصوب بها الواحد الوراق. إلا كنت في إسبانيا خويا هي تسنى 3 سنين وتصايب وراقك، تدبر على كونطرا وتدفع بحالك بحال الناس، ولا إلا دبرتي على شي مرا تزوج بها هاديك أسرع له. ولكن مازال دابا راه واخا تزوج بشي وحدة إلا ما كانت خدامة راه ما تشد الوراق، هادي تكون في علمكم. ما تقول غير ندبر على شي نصرانية شي واحد كان في اسبانيا دابا يقول غير نتزوج راه نشد الوراق، راه واخا تزوج راه ما تشد الوراق. الا ما كانت هي خدامه راه ما غاديش تدفع الوراق وكيرفضوك، حيت ماشي الزواج هو الوراق. كتزوج ها انت مزوج راه كيعطيوك سميتو ديال الحاله المدنيه، ولكن خصك تمشي تدفع الوراق في هذيك ديال الاجانب. وملي كتدفع الا ما عندك شي كونطرا ديالها هي وخدامه راه كيرفضوك، ولا ما عندك يكون عندكم شي صالير بعد شي دخل. السلام عليكم خويا، بغيت نسولك الا كان عندي الوراق تاع اسبانيا واش يمكن ليك تخدم بهم فرنسا؟ هي خويا الا عندك وراق ديال اسبانيا تخدم بهم فرنسا، خصها تكون عندك اقامه لارغادوراسيون، وتكون لارغادوراسيون ديال لونيون اوروبيه يكون فيها سي او. هذيك السي او هي كتعني كومونيداد اوروبيه ولا يونيون اوروبيه. انا عندي المراه عمزة نساء، هي ولادي وانا صحراوي، اشنو الحل؟ تزوج بها انت راه مراتك وصافي دفع وراقك راه غير يعطيوك كومونيتاريا ديال 5 سنين وصافي، كتسمى انت فاميليار دي كومونيتاريا. اللي باغي يمشي كيفاش يدير؟ خويا يدفع الفيزا. واش كاينه شي كونطرا كيتصاوبوا بها الوراق؟ كاينين اخويا الكونطرات كيتصاوبوا بهم الوراق اختي مريم، كاينين. اسبانيا فيها غير حزق. اخويا واش كدير هنا الا ما بغيتي تسمع شي حاجه على اسبانيا؟ اخويا اسبانيا فيها الخير. كيفاش نشدو اقامه؟ خويا الا كان في اسبانيا 3 سنين ورا انت تدفع وراقك. واش كاين شي كونطرات ولا ناشفه خويا؟ كونطرات زعما اللي تجيبك من المغرب صعيبه شويه. سلام خويا، واش اخي الله يحفظك، انا وليداتي وزوجتي يتوفرون على اقامه 5 سنوات للمره الثانيه، بينما انا لا اتوفر على اوراق رغم اني منذ وانا احصل على الفيزا. سهله يا خويا، غادي تشد حتى انت الا كانت المراه ديالك خدامه وعندها 5 سنين، راه حتى انت غادي تدفع غتشد 5 سنين حتى هي. غادي الا كانت هي خدامه غادي تجيبك من المغرب، غادي تدفع لك وغادي تجيبك من المغرب. اخي الله سميتو زكريا حان ولا سميتو، سهل هادشي، يعطوك 5 سنين حتى انت. سلام اخويا، ما كايناش شي كونطرا نشريها؟ لا خويا انا داكشي ما عنديش فيه دخل. خويا اللي جاتو انفيتاسيون من اسبانيا من واحد الشخص واش يعطو بها فيزا؟ الانفيتاسيون اخي حمزه ما كتضمنش لك الفيزا، الانفيتاسيون كتطبل لك بحال الحجز ديال لوطيل، بحال كتدار بلاصه ديال الحجز ديال لوطيل ديال الريزيرفاسيون ديال ما عندكش، ما غادي الا عندك انفيتاسيون ما غادي دير مازالش الحجز ديال لوطيل لا الريزيرفاسيون ديال كتهنى منها صافي. ما زعما ماشي تعطاك الفيزا غارانتي.
ما بغيتش تجاوب اخويا. علاه هاني جاوبتك اخويا، انا قريت راه الميساجات، كاين ميساجات ما كيطلعوا دغيا. عاودوا الا ما جاوبتك، عاودوا يا خويا امين ويحال. اللي بغى يدخل كيفاش ياخد فيزا؟ لا لا مينا، يدخل ياخد في الفيزا خصك تكوني خدامه ولا تكوني كتقراي. هادي باش كيعطيو فيزا ويكون عندك شي رصيد في البنك. كيفاش خويا؟ ما جاوبتنيش. هاني جاوبتك اخويا، راه ما شفت الميساج ديالك انت كتبتي. شحال المدة باش يطلعوا لك الاوراق تقريبا الا تزوجتي بشي وحده خدامه وعندها الاقامه؟ خويا انت كتزوج، الزواج بعدا كيتشد شويه ديال الوقت، كتشد على حسب المنطقه، كتشد الرونديفو، كتسنى متى تتزوج كيعطيوك الرونديفو كتزوج. وملي كتزوج راه كيعطيوك سميتو ديالك عقد الزواج. ومع عقد الزواج ديك الساعه دغيا كتمشي كتدفع به كتمشي معاك البرا كتدفع به وراقك وكتسنى الماكسيموم 3 شهور. هذاك الشيء اللي كيعطيوك الماكسيموم، كيكتبوها لك كاع في الورقه، يجاوبوك في الماكسيموم ما يفوتوش 3 شهور. كل ليله دفعت الفيزا يعطيو هذه عندي والدي مجنس وماما مجنسة وانا لا. ايه يعطيوك الفيزا، علاش لا؟ خصك غير يدفعوا عليك، هما يصيفطوا لك لينفيتاسيون، يصيفطوا لك لينفيتاسيون ديال كومونيتاريو، حيت هما عندهم الجنسيه. الا صيفطوا لك لينفيتاسيون ويديروا هما بحال الا غادي يتكلفوا بك، غادي تجي ديريكت تشد الاوراق. سلام خويا، انا ديما تنسافر فيزا، واش ممكن ندير اوراق اسبانيا؟ الا كتسافر اخويا جي هنايا، كون شويه مطور وجي هنايا دير شهاده السكنه ديالك، وبقى شي كل عام. ملي كتجي كل عام تجدد شهاده السكنه. ملي تفوت، ملي دوز 3 سنين، انت غادي تدفع الاوراق ديالك بحال الا كاين هنايا. خصك تكون مطور شويه. خويا انا عندي التاكسي والدار ديالي وفلوس في البنك، واش يعطيوني فيزا؟ يعطيوك طاير، علاش لا؟ عندك الطاكسي ديالك واه يعطيوك، علاش لا؟ وعندك عندك الدار وعندك، يعطيوك فيزا طاير. المشكل الفيزا كتزي صعيبه غير على اللي ما خدام، ما كيقراش، ما عنده لا دار، ما عند... هادو كيعرفوا بانه غيبقى، هما بغاو شي حد اللي غادي يرجع، ماشي شي واحد اللي غيبقى. سلام، انا في مروك 7 شهور وقريب نجدد، واش ما كان مشكل؟ انا عندي اوراق 5 سنين لاركادوراسيون. لا ما عندك مشكل حتى العام، غير ما تفوت عام، ما تفوتش عام. الا عندك لاركادوراسيون الا فتي عام كيكون عندك مشكل. ولكن لاركادوراسيون عندك فيها الحريه بزاف، ماشي بحال هذوك الاخرين. لاركادوراسيون الا كاع حيدوها لك راه تقدر ترجعها، ولكن المشكل غير الا حصلتي في المغرب. الا حصلت حتى الا حصلتي في المغرب راه تقدر ترجعها، غير كتجي شويه صعيبه، كيسخسخوك شويه في القنصليه. المهم القانون فيه ما تفوت عام. الا فتي عام عندك مشكل يقدر يحيدوها لك، ماشي غير يقدر، كاينه في القانون غيحيدوها لك. جاوب على السؤال الجنسيه. ما شفتوش اخويا. باش طلع الولاد صغارين شحال كيتعطلوا؟ هما ديجا خالقين في اسبانيا، غير دعولهم في المغرب. دعولهم في المغرب خويا، بحال الا غطلع المراه بحال غطلع الولاد. داكشي اللي كيتعطل كتدفع هنايا بعدا حتى كيقبلوك، عاد كتصيفط ليهم الورقه وكيجيو كيعطيوهم الفيزا. داكشي المهم كيتعطل شي الماكسيموم 3 شهور. السلام عليكم خويا، الا شديت فيزا فيها 15 يوم مثلا كسائح وبقيت تما يساعدوني ندير؟ لا خويا، ما غاديش يساعدوك دير اوراق. خصك هنا تكون هنا 3 سنين. جي ودير شهاده السكنه وسير وبقى رجع باش بعدا يديروا فيك الثقه شويه. اخويا عافاك، راجلي كانت عنده شهاده السك
حيدوه الناس في اسبانيا، ولكن ملي جا المغرب كان عنده عامين. واش الا دار شهادة السكنة خرا واش غادي تمشي هذيك عامين؟ لا، ما غاديش تمشي، داكشي كلشي كيتقيد، ما غاديش تمشي له. مينا محمد انه قانون عيش 6 شهور ماشي عام. لا خويا، كنهضر معاك قانون 6 شهور على حسب اللي عندهم عامين. الوراق ديال عام وديال عامين هما اللي عندهم 6 شهور. اما اللي عندهم 5 سنين راه لارغاتوراسيون هذيك فيها عام مجبده ما تفوتهاش. واللي عنده الوراق ديال عام ولا ديال عامين هادوك ما يفوتوش 6 شهور. 6 شهور في العام. سلام خويا، شنو كيطلبوا فيزا سياحيه اسبانيا؟ خويا كيطلبوا لك تكون خدام، بعدا هي الاولى تكون خدام ولا كتقرا وفلوس في البنك، يكون بعدا عندك شي 3 المليون في البنك. الا غدوز 3 شهور، الا غدوز شهر عفوا، هادوك هما الضروري يكون عندك هادوك، صافي عندك فيزا. هل ضروري الواحد يكون خدام باش يحصل على الجنسية بعد اختيار الامتحان؟ لا خويا، ماشي ضروري. كان ضروري يكون خدام، ولكن دابا فاش داروا الامتحانات دوز غير نجح غير في الامتحانات هذوك جوج ديال الديلي وهذاك ديال الكولتورا، صافي راه كيعطيوك الجنسية ديالك. ماشي كيعطيوك الجنسية ديالك، كتدفع عليها، كيكون عندك الحق. انا معايا فالدخلة اشنو الحل؟ ما فهمت السؤال اخويا. سلام اخويا، صافا انا احسن ايطاليا ولا اسبانيا في الخدمه؟ اخويا ايطاليا ما كنت فيها باش نقول لك واش ما احسن، ولكن غتكون سميتو اسبانيا احسن، حيت هنا عامر الطليانيين. كان الطليانيين كيجيو هنا كيخدموا عامر هنا الطليانيين، باش تعرف بان الطليان احسن من اسبانيا. هذا نجاوبك بهذا الشيء صافي، مازال باش هذا يوريك واش اسبانيا احسن من الطليان. وهما كيقولوها، يقول لك هنا كاين الخدمه على الطليان. اما انا ما عمري كنت في الطليان. جديد اجازه بغيت نعمل فيزا، ولكن كنعرف شي حاجه في القوانين ديالها على حسب اللي كيتداول مع الدراري اللي كاين تما. انا سلام خويا، واحد صاحبي وعنده فيزا ديال فرنسا ديال 3 سنين، ملي طلع أول مرة السكنة في اسبانيا، ومرة كيدير بروف ورجع المغرب. دابا ملي تفوت 3 سنين تابع يقول لي راك لا خويا، ما يقولوا لي والو، غيدفع وراقو عادي بحال كان تما. واش الا كنت مسجل في لا فاكولتي يقدروا يعطيوك فيزا؟ ايه يقدروا يعطيوك، يقدر يعطيوك فيزا، خصها يكون عندك شي فلوس في البنك، تبقى تروجي شويه الكونط يعطيوك فيزا. هما خصو الهدف اللي عندهم هما خصك تبيني ليهم ولا تبين ليهم بانك غترجع، ماشي غتبقى. يعرفوك بانك غا توريست وترجع، ماشي غادي تبقى. الا عرفوك غادي تبقى راه ما يعطيوك فيزا، لا ما تحلم بها. داكشي علاش كيسولوك بعدا واش فين غادي، واش غدير تما، وعلاش غتمشي. كاينين شي وحدين كيديروا لهم شي اسئله. خويا انا عطاوني فيزا لاسبانيا، عاد راني جاي باش تنصحني. اخويا ننصحك جي هنايا دير شهادة السكنة ديالك، هذه هي ننصحك بها. دير شهادة السكنة وديك الساعة يحن الله. كاين بريهاديتشو كاينه، ولكن مزيره دابا. كاين مزيرين عليها شويه على حسب الناس اللي ما عندهم الوراق، مزيرين عليها شويه حيت كاين بزاف داكشي ديال الكلانديستين. اخويا بغيت نجي انا وولادي بالفيزا، نبكي تما باش غتنصحني؟ ننصحك اخويا الا عندك شي حد هنايا ولا عندك الفلوس اجي. الا ما عندك الفلوس ولا ما عندك شي حد هنايا، ما ننصحك تجيب ولادك،
حيت الناس اللي عندهم الوراق كاينين واحلين مع ولادهم هنا، حيت هنا الكرا شويه صعيب وانت ما كتعرف اللغه، مراتك ما كتعرف اللغه، المهم صعيبه شويه. ولا جيتو كاع كلكم راه ما عندكم الصالير، ما عندكم اللي غيصرف عليكم، ما غادي غير تجي وتلقى الخدمه، راه صعيبه. ماشي كنقول لك انا ما تجيش، وكل واحد ورزقه. طلب الجنسيه بعد اجتياز الامتحان، مدة تراميتاسيون طلب الجنسية بعد اجتياز الامتحان. المدة ديال التراميتاسيون اخويا كطول داكشي بوف، داكشي تا 3 سنين وانتظرك. ودابا فاش دارو هاد القانون الجديد دابا تقدر تدفع غير باغ انترنت، باغ انترنت يدفع لك شي محامي الدوسي ديالك هذاك كيجاوبهم دغيا، ماشي بحال الا دفعتي في الريغيسترو سيفيل. راه جاوبتك خويا، انا عندي شهادة السكنة في كنارياس. ايه مزيانة. فينا بلاصة؟ اي بلاصة خويا. خويا واحد السيد دار لي شهادة السكنة، ميمكنش ليه يهدني يحيدني. ما غاديش يحيدك. علاش يحيدك؟ ما يمكنش يحيدك الا ما حيدتي انت راسك. خصك ما تدوز عامين بعدا. خويا واحد السيد راه جاوبتك. عليكم السلام ابراهيم. راه جاوبتك اخويا. مدة تراميتاسيون ملف طلب الجنسية راه سود، راه خصك يكون عندك 10 سنين بعدا. الا كنتي مغربي 10 سنين، ماشي غير مغربي، مغاربة توانسة كلشي. المهم الأغلبية غير هادوك ديال لاتين أمريكان كيديرو معاهم غير عامين. وإلا كنت عاوتاني مزوج مع شي وحدة عندها الجنسية راه عندك غير عام تدفع ليها. والمدة راه قلتلك تقطع تطلب من عام 3 سنين. على شحال تقدر تشد الأوراق الإسبانية؟ خصك بعدا تكون عندك هنايا 3 سنين. عاد شوف. السلام خويا، عندي واحد السيد بغات تزوج بيا ولكن ما عرفناش لا كابيتيداد ماتريمونيال. فهمت اخويا؟ لا كابيتال ماتريمونيال. فهمت شناهي ديك كابيتيداد؟ انا ما عرفتش فين نديرها. شناهي؟ التأكيد على فتح ورق إقامة. لا خويا ما كاينش شي ورق إقامة دابا في اسبانيا، كاين غير داك القانون ديال 3 سنين هو اللي كاين. خويا عافاك كيفاش خدام لافينيسيس؟ ما فهمت السؤال اخويا. كيفاش خدام لافينيسيس؟ ما فهمت. باغي نصيفط فلوس للمغرب وما عنديش الوراق. كيفاش تصيفطهم؟ بلا كارت ولا بالباسبور؟ ماشي غادي يكون عندك الوراق كارت ولا باسبور، ولا تعطيهم لشي واحد تصيفطهم شي سمي لاكارت ديال شي وحده. سلام خويا، انا عندي والدية في اسبانيا. واش الوالد الى خدا الجنسية عند الحق يدير لي الوراق؟ ايه الى عند الجنسية يدير لك الوراق. صار يبين مدة عامين، يبين بانه كيصيفط لك الفلوس، هو اللي مكلف بيك يدير لك الوراق طايرة. وراق 5 سنين شدهم كومونيتارية دغيا. سلام خويا، انا عندي بارطاجي والله بالخوت 140 واحد راه قليله. بارطاجيو هاد 140 لا بارطاجيو كامل راه حتى الناس راه كاينين ناس من دول خويا راه تستافدوا منهم. سلام خويا، واش بنت عندها اوراق وساكنه في اسبانيا عندها 16 عام تقدر تزوج وتطلع راجل عام؟ لا 16 عام لا، ما غاديش تزوج وما غاديش تطلع. خصها تكون 18 الفوق. 16 عام لا. منين نصيفط عييت نريح شويه. شحال كيطلبوا في لاسينس على حساب الفيزا؟ ما فهمتش السؤال ديالك. الله يخليك. كيفاش يقدر خويا ساكن في دار راسه
يصيفط ليا انفيتاسيون فوق فيزا توريست. يمشي عند البوليس ويدير ليك لانفيتاسيون، كيخلص فيها شي 80 € تقريبا وصافي. خصها تكون عنده دار، هذاك هو اللي كيطلبو ويدير لك لانفيتاسيون ساهله ساهله. Encima la página la otra, la que tiene poco. Sí, tiene poco. أخويا سلام، لاباس؟ أنا مزوج بمرا خدامة، واش يمكن تصاوب ليا الأوراق ولا ما نرجع للمغرب؟ إلا عندها الجنسية هي، إلا ما عندهاش الجنسية خلا بالضروري تمشي للمغرب. إلا عندها الجنسية ما غاديش تمشي للمغرب. واش عندي الحق في أيودا؟ أنا ما خدام والزوجة في المغرب خدامة. الأيود على حساب أخويا داكشي اللي سوقرتي، لو كاين كوتيساو ولا شي أيودي ديال سيرفيسو سوسياليس. أنا عندي شهادة سكنة في كندا ومرا مجنسة، والدي مجنس والعائلة أخويا ما فهمتش أخويا السؤال ديالك. واش يمكن سبنية تسيب شهادة السكنة وترجع للمغرب ومن بعد سنين ترجع تاخد الإقامة؟ هي علاش لا تديرها، غير طوز كي تدعي تليفون هايدي نطيريح ما خلي موي. خويا كيفاش نصاوب شهادة السكنة؟ خويا تصيف شهادة السكنة سير البلدية وتصيف شهادة السكنة دغيا لاباس. اخويا عندي خويا بينا شي كونطرا غير نخدمو ونرجعو، هاديك ما كاين اخويا. حكار مع راسك صاحبي، كتجاوب غير اللي بغيتي. برافو عليك والله اخويا. الا شفت الميساج ديالك تنقرا ونجاوبك والله، غير الا ما شفتو صافي. الا طلع، حيت كاينين الميساجات كنقرا واحد وكيطلعوا 3 ولا 4. انا كنت حرقت الفيزا ما نقدرش نرجع للمغرب، خفت يكون شي مشكل في المغرب. الا حركتي الفيزا غترجع للمغرب، الا بغيتي ترجع للمغرب شكون اللي غيحيدها لك؟ مكاين يحيدها لك. واش بصح بلي الوزير العدل الاسباني دار واحد اتفاقية منح جنسية اسبانية للمسلمين المغاربة مقابل خلي عندي داكشي ما كاين، داكشي هضره خويا. واش داك شهادة السكنة واش كل عام كتجددها ولا مرة؟ المهم كل عامين بعدا. انا خدام في بريجيكا، خانا اعطاني اقامة، اعطاني كارطة الاولى ومن بعد قال لي يعطيني ما فهمتش اخويا. كتبو مزيان الله يحفظكم. سلام خويا مزيان، هاني الله يحفظك خويا. سالي واش كاين شي كونطراتو؟ سلام خويا. شمن بلاصة كيفاش نصيفط الفلوس من تما؟ واش من بنك؟ لا مصيفطهم من وسترن يوم ولا من الرياح، عطاه الله لا تنجي فين تسافر. اللي عنده كارت سيجور ورجع للمغرب صارت تكون عندك ديال 5 سنين. خويا عندي فيزا ديال اسبانيا ولكن المشكل واحد غادي يكون شي وراق
خويا انا واش ممكن تساعدني؟ انا كنقلب على الخدمة. الله يسهل عليك اخويا. واش انا عندي شهادة السكنة في جزر اسبانيا من 2011 عمري صوت واحد. اخويا ما بغيتي صافي عطاها الله. الجزر الكناري فينا بلاصة، عطاها الله الخدمة في الجزر الكناري. غير اخويا الا ما بغيتي تصايب الوراق ولا الزهر ديالك معكس. شفت شحال من وحدين ما عندهمش الوراق بحال دابا الجزر الكناري كاين الخدمة اخويا. ما هي متطلبات تأشيرة الطلب والوتاية داكشي يكون عندك بعدا خدمة. هي كلشي يكون عندك شي خدمة فيكس في شركة ويكون عندك فلوس في البنك. اما باقي سهل، باقي ما تضرب لي حساب هما غيقولها لك في القنصلية، يقول لك جيب لنا هادشي. جوج حوايج اللي تضرب عليهم الفيزا هي الخدمة ولا القراية وفلوس في البنك صافي. داكشي الاخر داك التأمين وداكشي ساهل، كلشي فلوس تخلص التأمين ديالك وباسبور وداكشي راه ساهل. اللي عنده كارت سيجور ايما اللي عنده كارت سيجور اخويا كمان. امين لي زار كريم قريتي غير نص ميساج ديالي علاش صاحبي؟ حيت ما فهمتو. ربما اللي ما فهمت ميساج ديالو كنقرا غير النص ولا شي حاجه، حيت الا ما فهمتوش ما كنقدرش نجاوب. بحالاش غنجاوب؟ راه كاينين ناس اخرين مفهوم الميساجات ديالهم مفهومين غندوزهم. عندي الريزيدنس ديال اونان سالات ليا شي دونس دابا وحصلت في المغرب. اش غادي ندير؟ ما عندك ما دير اخويا، تجي عاوتاني كيما جيتي المره الاولى ديال عام ما عندك والو اخويا. كي درتي واش انت اش غنقول لك كاع؟ والله الا بحالاش انت غادي تريح عندك ديال عام ومريح في المغرب حتى تموت ليك؟ راه باص خويا. طلب فيزا ما عندك ما دير، مازال عندك 5 سنين ترجعها، ولكن ديال عام ما عندك والو. كاينين شي فلوكات دينه من المروك. فلوكا خويا غير بعد منها، فلوكا غير كيموتو فيها الناس خويا. الله يبطيح الا ما بارطيجيتو غادي نمشي في حالي نعس. ما كاين لا بارطاج لا والو. الله يبطيح بزاف. يلا بارطاجي. خويا بغيت نطلع لهولندا عند الخاوة. الفيزا شنو ندير؟ طلب اخويا فيزا تكون خدام ولا كتقرا وفلوس الكوينطا والتأمين ودفع الفيزا ديالك. يلا نخليكم.